السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل ميدالية أو توزيعات على شكل ببرونة للبيبي، صغيرة جدا وجميلة وسهلة في نفس الوقت. الأدوات اللي هنستخدمها مع بعض، هستخدم خيوط اليزديفا أو طبعا أي خيوط قطن موجودة عندك، وممكن تستخدمي فيها كمان بقايا الخيوط الصوف، يعني أي بقايا خيوط موجودة عندك أو متوفرة، بس الشرط إن يكونوا الألوان اللي هتستخدميها كلهم بسمك واحد. هنستخدم زي ما قلنا مع بعض خيوط اليزديفا مع إبرة رقم 1.4 ملم، والمقص والفايبر بتاعنا زي ما احنا شايفين للحشو. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول طبعا حاجة هنبتدي نعملها هنستخدم اللون الاصفر، وطبعا لازم يكون معانا ماركر، والماركر بتاعي وكلنا عارفين لو شفتوا طبعا شغلي قبل كده اني بحب دايما الماركر، ما بشغلش بالدبابيز غير في الملابس بس، لكن بالنسبة طبعا لشغل الاميجورومي او العرائس او المجسمات الصغيرة بستخدم فتلة مختلفة، يعني بلون مختلف. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط على صباع أو صباعين بالشكل ده، وهاجي مش هلف الخيط جنب بعضه، لأ هجيبه هعمل حرف الإكس بالشكل ده، وهلفه حوالين إيدي وهلف إيدي الناحية التانية. بالإبرة بتاعتي هدخل تحت الحلقة الأولى وهكون فوق الحلقة التانية، هسحبها تاني من تحت الحلقة الأولى، وهخرج الخيط من إيديا وأتأكد طبعا إن طرفين الخيط بيكونوا داخلين للدائرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالشلة أو البكرة لفوق بالشكل ده، وهلف الخيط وهخرج من الحلقة اللي على الإبرة، وبالشكل ده بكون عملت سلسلة. طيب السلسلة دي المفروض ان هي بتكون ايه؟ بتكون سلسلة بقفل بيها الدائرة السحرية بتاعتي، وفي نفس الوقت بعتبرها ارتفاع غرزة الحشو. طرف الخيط القصير ما طبعا لازم تاخدي بالك منه كويس جدا، هو اللي هيقفل لك ايه؟ مركز او سنتر الدائرة بعد ما نخلص الشغل بتاعنا. اول حاجة هنبتدي نعملها هي بس ايه، انا عايزة اضيق السلسلة دي شوية اهي بالشكل ده. هنعمل 4 غرز حشو. عشان نعمل 4 غرز حشو بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل تحت الفراغ طبعا اللي هو الخاص بالدائرة السحرية بتاعتي، ألف الخيط وهخرج، معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منه كده. 1 2 3 4 بالشكل ده. كده نكون خلصنا الراوند الأول. بشد بقى طرف الخيط القصير خالص زي ما احنا شايفين. هجيب الماركر بتاعي، السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تزايد في كل الغرز، يعني بشغل فوق ال4 غرز اللي احنا شغلناهم 8 غرز، يعني فوق كل غرزة بشغل مرتين. هنعد بس لان هم صغنطاطين جدا وانا ورا الكاميرا مش شايفة كويس. 1 2 3 4 دي كده اول واحدة عندي اهي. هدخل وهشغل فيها غرزتين، طبعا لازم ناخد الضلعين مش ضلع واحد. كده غرزة 1، تاني في نفس الفراغ 2، هرجع الغرزة اللي بعدها رقم 2 بشغل فوقيها مرتين 1، وتاني في نفس الفراغ 2، الغرزة رقم 3 1 2، رقم 4 وهي الغرزة الأخيرة عندي، وبنعدل الشغل بتاعنا كده طبعا اهي، بعمل فيها تزايد يعني بشغل فوقيها مرتين كده 1 2 بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. بقى السطر بتاعي زي ما احنا شايفين فيه 8 غرز حشو. طيب السطر اللي جاي هيكون بردك ب8 غرزة حشو، يعني فيه ثبات سطر، ما بعملش فيه تزايد. بشتغل 8 غرزة حشو على 8 غرزة حشو. بسم الله. 1 2 3، وتقدري تغيري الألوان زي ما انت حابة. 4
5 6 7 8. تاني بندخل بناخد بقى الضلعين عشان الخيط ما يفتلش معانا. كده شغلنا 8 غرز على 8 غرز زي ما احنا شايفين اهو. طيب السطر اللي جاي هيكون ايه؟ هيكون عندي 4 غرز حشو. هرجع تاني ل4 غرز حشو، يعني بعمل تناقص فوق كل الغرز. دول اول غرزتين عندي، باخد الضلع الامامي لاول غرزة والضلع الامامي لتاني غرزة والف الخيط واخرج من الحلقتين بتوعهم وارجع الف الخيط واخرج من الحلقتين. تاني غرزتين كده تاني مرة فيها تناقص، 1 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. التناقص رقم 3 تناقص رقم 4 وهو الأخير طبعا، آخر غرزتين بيكونوا عندي اهم. السطر اللي جاي تاني برجع أعمل تزايد، يعني بشغل فوق كل غرزة مرتين، يعني هرجع تاني يكون معايا 8 غرزة حشو. ده أول غرزة، دي معلش بتكون ضيقة شوية. وناخد بالنا طبعا ما ناخدش خيط من الطرف التاني خالص. كده 1 2 فوق أول غرزة، الغرزة رقم 2 اهي، 1 تاني في نفس الفراغ، 2 هي حاجة صغنطوطة جدا بس أنا عارفاكم بتحبوا الحاجات الصغيرة. تالت غرزة عندي، 1 2 رابع غرزة والأخيرة اهي، 1 2. طبعا هي الأربع غرز بس هما اللي بيكونوا صعبين، لكن لما بنوصل للعدد 8 تاني بتكون الحكاية سهلة تاني. نظبط بقى شغلنا من البداية كده. دي طبعا مكان الجزء اللي فوق من الببرونة بتاعتنا بتاعت البيبي اهي ظبطناها. طيب السطر اللي جاي هيكون فيه تزايد بردك، فيه 4 غرز. بنعمل التزايد ازاي؟ بشغل معلش غرزة حشو وبعد كده تزايد حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد 4 مرات بعمل حشو تزايد. طيب دي اول غرزة اهي، بسم الله كده حشو واللي جاية فيها تزايد 1 وتاني في نفس الفراغ 2 اللي بعدها حشو واللي بعدها تزايد ودي تاني مرة نعمل فيها تزايد 1 2 تالت مرة حشو واللي بعدها تزايد 1 تاني في نفس الفراغ 2 اخر مرة هعمل فيها تزايد كده حشو واللي بعدها الاخيرة تزايد. ولازم لما بنكون نعمل تزايد في سطر يكون عندي اخر غرزة فيها عدد زوجي من الغرز، ما تكونش فيها عدد فردي، لاني انا لو عندي طبعا عدد فردي من الغرز هتبصوا تلاقوا الغرز بتاعتكم عددها العدد اللي احنا طبعا عايزينه مش مظبوط. كده بقى معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي المفروض يكون معايا 16 غرزة حشو عفوا.
هنعمل تزايد فين؟ هنعمل 2 حشو تزايد، 2 حشو تزايد، 2 حشو تزايد، يعني التزايد هيكون في الغرزة اللي بعد اللي احنا عملنا فيها في السطر اللي فات. يعني برضك بنعمل 4 مرات تزايد. وبنعرف منين اذا كنت 4 ولا مش 4؟ بنعرف من عدد الغرز اللي ابتدينا بيهم الدائرة بتاعتنا. طالما ابتدينا ب4 غرز يبقى كل السطور اللي هنزود فيها العدد اللي بيزيد معاكي في كل سطر، طبعا كقاعدة الدائرة معانا بيزيد معانا 4 غرز، لكن لو بدأ ب6 هيزيد 6، لو بدأ ب5 هيزيد 5، وهكذا. السطر ده هنبتدي نقول حشو، والغرزة اللي بعدها حشو، ورقم 3 هي اللي بشغل فيها مرتين كده، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وبرجع اكرر حشو حشو تزايد 1 2 في نفس الفراغ. لتالت مرة بعمل حشو كمان حشو بدون تزايد، رقم 3 هي اللي فيها التزايد عندي، وبشغل فيها مرتين كده، 1 2، برجع تاني حشو حشو، واخر غرزة عندي فيها تزايد اللي هي رقم 3 كده، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، زي ما احنا شايفين اهو بالشكل ده. قربنا نخلص الجزء اللي فوق زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي كمان فيه تزايد، التزايد بتاعنا بيكون في الغرزة رقم كام؟ انا بشغل 3 حشو وبعد كده بعمل تزايد، يعني التزايد هيكون في الغرزة رقم 4، وفي النهاية بيكون معايا 20 غرزة حشو. بسم الله، 1 والغرزة التانية 2 بدون تزايد، 3 كمان السطر ده هيكون بدون تزايد، التزايد بيكون فين؟ في الغرزة رقم 4، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، بكرر دوت كمان 3 مرات. كده احنا في الغرزة الأخيرة هنشغلها مع بعض، وطبعا الغرزة الأخيرة فيها تزايد يعني بشغل فيها مرتين كده، 1 2 هنشغلها، بس هنغير فيها اللون الجديد. اللون طبعا انا المفروض ان انا احط اللون لبني، بس ما عنديش اللبني بالنسبة للخيط طبعا اليز دلوقتي، فهستخدم اللون اللي هو تريكواز، لكن انتوا زي ما قلت لكم نقدر نغير في الالوان زي ما احنا حابين. هدخل هلف الخيط وهخرج كده معايا حلقتين. انا لو بكمل شغلي بنفس اللون بلف الخيط واخرج من الحلقتين، لكن لو هضيف لون جديد بضيفهم في اخر حلقتين موجودين عندي. بجيب الخيط الجديد او اللون الجديد، بسيب منه مسافة وبقفله كمان عقدة بداية، هلف حلقة على الهوا بالشكل ده، وهدخل في الحلقة هلف الخيط واخرج منها، وطرف الخيط هشده وهقفل عقدة بداية. الحلقة باللون الجديد هسحبها من الحلقتين الموجودين عندي باللون القديم زي ما احنا شايفين، وهبتدي اشد اللون القديم بتاعي. هشيل الماركر في السطر ده لاني مش محتاجاه، زي ما احنا شايفين انا كده كده بشتغل بلون مختلف فمش محتاجين. السطر اللي جاي بيكون ثبات بنفس العدد 20 غرزة حشو. هاخد بقى شايفين طرف الخيط اللي هو القصير الازرق مع طرف الخيط الاصفر في ظهر حرف الفي، علشان خاطر نخفي الخيوط دي طبعا في الخلف. بشتغل فوق كل غرزة غرزة، وبيبقى في النهاية معايا 20 غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده، 1 2 3، وهكمل طبعا الراوند بتاعي في النهاية يكون معايا 20 غرزة حشو. كده بكون خلصت السطر اللي احنا اتفقنا مع بعض عليه، وكمان زودت عليه سطر تاني باللون الازرق بنفس العدد 20 غرزة حشو. وفي اخر غرزة هنبتدي نغير اللون طبعا الخاص بجسم الببرونة بتاعتنا. وزي ما قلت لكم في بداية الفيديو احنا نقدر نبدل الالوان زي ما احنا حابين، يعني الالوان اللي انت حابة تستخدميها ال3 للببرونة مفيش مشكلة. هجيب اللون الجديد وهلف حلقة على الهوا بالشكل ده، وهقفل عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. كالمعتاد بنشيل الماركر في السطر ده. خلاص أنا بسيب مسافة من الخيط الأزرق وبقص الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين، وخلاص شكرا مش محتاجين. ببتدي اشتغل، بناخد طرفين الخيط زي ما احنا طبعا متعودين. هشتغل السطر دوت والسطر اللي جاي بنفس العدد بردك 20 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. دي اول غرزة عندي، بدخل في حرف الفي ليها وبخلي كمان طرفين الخيط معايا على الابرة،
وبشغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها زي ما احنا شايفين لغاية ما بخلص السطر ده والسطر كمان اللي جاي. هكمل السطر ده والسطر اللي بعده بنفس العدد 20 غرزة حشو، وبعد كده هرجع لكم. كده خلصنا السطرين بتوعنا بنفس العدد 20 غرزة حشو. السطر اللي جاي هنشتغل تناقص، وهيكون التناقص بتاعنا في الغرزة رقم 4، يعني بشغل 3 حشو تناقص 3 حشو تناقص 3 حشو تناقص 4 مرات. في النهاية طبعا بيكون معايا 16 غرزة حشو. كده نبتدي 1 2 3، وبعد كده بعمل تناقص في رقم 4 ورقم 5. تاني بكرر 1 2 3 تناقص في رقم 4 ورقم 5، وبكرر دوت طبعا لحد نهاية الراوند. طبعا فاضل لنا اخر غرزتين بنعمل فيهم تناقص. السطر اللي جاي هيكون ثبات بنفس العدد 16 غرزة حشو، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو، وفي النهاية بيكون معايا 16 زي ما احنا. كل غرزة حشو فوقيها غرزة حشو واحدة بس طبعا حتى نهاية الراوند. السطر اللي جاي هيكون فيه تزايد تاني، برجع تاني لنفس العدد 20 غرزة حشو، يعني بعمل 3 غرز وبعد كده تزايد 3 حشو تزايد لغاية نهاية الراوند. كده حشو فوق اول واحدة بدون تزايد، وتاني واحدة بردك حشو، وتالت واحدة حشو. رقم 4 بشغل فوقيها مرتين، كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وبكرر دوت لغاية طبعا نهاية الراوند. تاني بيرجع معايا 20 غرزة حشو. كده نكون خلصنا السطر بتاعنا وبقى معانا 20 غرزة حشو. السطر اللي جاي هو طبعا رقم 16، من 16 ل 19 هيكون عندنا 20 غرزة حشو، يعني ثبات 4 سطور. بشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها بدون تزايد بدون تناقص، زي ما احنا العدد بتاعنا ثابت زي ما احنا شايفين. غرزة حشو فوق كل غرزة حشو لغاية ايه ما اوصل 4 سطور، لغاية ما نوصل طبعا للسطر رقم 19 واحنا معانا 20 غرزة حشو. كده نكون ارتفعنا الاربع سطور بتوعنا زي ما احنا شايفين. في المرحلة اللي جاية هنبتدي نعمل تناقص ونقفل جسم طبعا الببرونة بتاعتنا. السطر الاخير اللي عملنا فيه تزايد كان طبعا التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4، اذا احنا بردك هنعمل دلوقتي التناقص في الغرزة رقم 4 ورقم 5، يعني بشغل 3 غرز حشو بدون تناقص. كده 1 2 3، ورقم 4 ورقم 5 بشغلهم مع بعض. بدخل في الحلقة الأمامية للغرزة الأولى، وبدخل في الحلقة الأمامية للغرزة التانية، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين، يتبقوا حلقتين بلف الخيط وأخرج منهم، وبكرر دوت 3 مرات. احنا عملنا منهم من الأربع، يعني 4 مرات على مسافة الراوند كله، عملنا مرة يبقى فاضل لنا 3. يبقى كده 1 2 حشو 3 حشو تناقص، يعني 3 حشو تناقص 3 حشو تناقص 3 حشو تناقص طبعا لغاية نهاية الراوند. تالت مرة عندي اهي 1 2 3، ورقم 4 ورقم 5 فيهم تناقص. اخر مرة هنعمل فيها تناقص. كده 1 حشو 2 3، واخر غرزتين عندي طبعا بيكون فيهم تناقص. زي بالظبط لما بكون بعمل تزايد لازم اخر غرزتين ينتهوا بتزايد، بردك ده لازم يمشي على التناقص، ان انا دايما اخر غرزتين لازم يكون فيهم عندي تناقص. طيب السطر اللي جاي بنعمل بردك تناقص فيه، بس قبل ما نعمل بقى نبتدي نعمل تناقص ونقفل خالص الفتحة اللي احنا طبعا بنحشي منها الفايبر بتاعنا. هنبتدي ايه ندخل الفايبر بتاعنا زي ما احنا شايفين. احنا طبعا بناخد الكمية الكافية، مش عايزين كتير. بالشكل ده خلاص، واذا احتاجنا طبعا هنزود. طيب التناقص عندي هيكون فين؟ احنا السطر اللي فات كنا بنشغل 3 حشو بعد كده تناقص في 4 و5. السطر ده هيكون 2 حشو
تناقص، 1 2 ورقم 3 ورقم 4 بعمل فيهم التناقص. بدايتي في التناقص بتكون الغرزة رقم 3. هرجع تاني 2 حشو تناقص، 2 حشو تناقص لغاية ما بوصل إلى نهاية الراوند. 1 2 3 و4 مع بعض، تاني 1 2 و3 و4 مع بعض، آخر تناقص عندي 1 2 واخر غرزتين بيكونوا عندي مع بعض. لسه بعمل تناقص. انا طبعا مش هحشي فايبر تاني، هكتفي بالشكل ده كده. السطر اللي جاي فيه تناقص. طيب التناقص هيكون فين؟ ان انا بشغل غرزة حشو تناقص حشو تناقص حشو تناقص كده، 1 والاتنين اللي بعديهم تناقص، برجع اعمل واحدة حشو والاتنين اللي بعديهم تناقص، تاني واحدة حشو 2 تناقص، واحدة حشو 2 تناقص، وهشيل خلاص الماركر كده. خلاص انتهينا، والاتنين اللي في الاخر هيكونوا عندنا زي ما احنا شايفين اهي تناقص. طيب انا كده خلاص القاعدة بتاعتي مش هقدر اعمل تناقص تاني عشان ما تكونش القاعدة بتاعتي طالعة كده ليها ليها جزء لفوق كده، احنا مش عايزين كده، لا. هسيب مسافة بس من الخيط نخيط بيها، وهبتدي اقص الخيط. قبل ما بلضم ابرة الخياطة بتاعتي بلف الخيط وبخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة عشان الشغل بتاعي كله ما يكرش. هلضم الابرة بس وهرجع لكم. بعد ما لضمنا الابرة بتاعتنا بنيجي هنا اهو، بدخل في كل غرزة، ودي التانية اهي، بدخل على كل الغرز زي ما احنا شايفين، علشان انا محتاجة ان انا اضمهم كلهم على بعض بالشكل ده. وبحاول ان انا اقفلها، بس طبعا انا مش عايزة اي حاجة بارزة، فالمكان اللي بلاقي فيه بروز باخده وبخيط للداخل بالشكل ده. بس وهخيط بقى اثبت كويس جدا. بالشكل ده. في النهاية طبعا بدخل الخيط بتاعي للداخل عشان ما يكونش فيه اي خيوط عندي باين. خيط الزيادة يا اما بتقصيه او بتدخليه داخل الببرونة بتاعتك. هرجع تاني هلضم الخيط بس باللون الازرق تاني وارجع لكم. كده لضمنا الخيط بتاعنا، وطبعا ما ربطتهوش من تحت لاني انا لو ربطته هيبقى العقدة عندي هنا، مش عايزين عقدة. هاجي في المكان اللي فوق دوت، باجي كده من هنا لهنا، وحتى لو هنربطه بصوا يا جماعة هنعمل هنعقده بس عقدة بسيطة كده، وهشد الخيط بتاعي لجوه بس كده. هرجع تاني في نفس المكان، هخيط تاني وانزل لتحت، فراغ لتحت كده. انا عايزة المكان، شايفين المكان اللي هو احنا عاملينه اضيق، هي طبعا العلامات بتاعة الحليب بتاعة البيبي. بدخل هنا وارجع تاني من تحت،
واحدة كبيرة وواحدة صغيرة، وبرجع تاني واحدة كبيرة اهي في نفس المكان. زي ما احنا شايفين. وفي النهاية خالص خلاص بقى ايه، هدخل تاني وهطلع من اي جنب من الجوانب، سوري، بالشكل ده. خلاص بقص الخيط بتاعي، واي خيط طبعا خارج بره بدخله لجوه. العليقة بتاعتنا بنعلقها في المكان ده اهي، حلقة الميدالية بعلقها في المكان طبعا اللي فوق بتاع ايه الببرونة بتاعتي بالشكل ده. زي ما احنا شايفين بنعلقها في المكان ده. دي كانت الغرزة مش هنقول الغرزة دي كانت، بس نظبط الفيديو بتاعنا، نظبط الكاميرا. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، والببرونة بتاعتنا كاملة اهي. نقدر نستخدمها كميدالية ونركب لها طبعا الميدالية بتاعتها من فوق او من اي مكان انت حابة، بس طبعا هي افضل مكان يكون من فوق من هنا، او ممكن تستخدميها توزيعات وتحطيها مع اسبوع البيبي. دي كانت الفكرة بتاعتنا النهاردة، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحنا بقى نرصص الحاجة بتاعتنا كده جنب بعضها.